تلاقي الا تقطعيني بالطريق المقطوع هذا، ما إليش الا اطلع بسيارة انا وياها. تاخذني بطريقة انا وهالبسكليتة. انت وايش؟ انا وهالبسكليتة. لا لا يا عمي والله لو انه لحالك لاخذتك، اما البسكليت وين بدي احطها؟ زي ما انت شايف سيارتي جديدة يعني. بس غالبك تاخذنا انا وهالبسكليتة، والله لي ساعة كاملة عم بوقف سيارة مش لاقي بهالطريق. حطها بالقفص هذا معك. احط لك البسكليت في القفص؟ حطها بالقفص. والله جات انا شاريها من البنك الساعة ما دفعتش حقها عشان احط لك اياها على القفص. ابعد ابعد ابعد. الله عيب، حط اياها بالقفص، حط اياها بالقفص. انا بفرجيك يا ولاد الكلب.